وحياة المصحف لاحلف لك عليه يا عكيد اني قلت اكثر من 5 مرات يلا قبل ما اطلع على السوق، يلا ويلا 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 ويلا، 5 يلا و3 دستور. هات المصحف لاحلف لك عليه، الله وكيلك وكيل السماء والارض يا عكيد. تاني مرة قبل ما تطلع على الاسطوح من انت وتحت بتروح بتدق على الجيران وبتستأذن منه قبل ما تطلع، شو سمعت؟ حاضر عكيد، بأمرك أنا. يلا تيسر. السلام عليكم. خالي يرضاي عليكم، أب بدر لا بقى حدا يقرشه ولا يقرب عليه، خلص انتهينا. يلا قصدوا الكريم. أمرك خالي. السلام عليكم. روق يا عصام روق، خلص عرضيه، هو قال يلا بس بيكونوا هن ما سمعوه، يلا راحت بأرضها.